عليكم. السلام. شلونك يا عمي؟ الف هلا هلا عمي. شلونك بعد؟ الله يسلمك. تصير استريح. اقعد عمي، اقعد اقعد اقعد. اقعد امورك، شو تريد؟ شو عندك؟ ما عندك تبيع لنا؟ والله يا عمي ما ظل عندي كل شيء، ظل عندي عجب. بس الطيبين، ظل عندي الزين، ظل عندي الكرم، ظل عندي الاخلاق، هذا اللي ظل عندي. ليش ما عندك مال نفاق، مال دجل، ما شيء؟ والله يا عمي لأنه كلهن انباعن. لا. اي والله يا عمي النفاق والدجل كلهن لأن انباعن الشغلات المو زينة، ظل بس الشغلات الزينات نايمات على قلبي، expire يا عمي. لا. والله حتى راح ينتهي، ما حد جاي يشتريهن. بس احنا نريد وحده زين. تريد وش تريد يا عمي؟ امرني. نريد مال هذا نفاق. والله يا عمي خلصان. ايش عندك؟ والله يا عمي الناس اشو متكاثره على هالنفاق، ما ادري. يعني اشو العالم جت تشتريه ما اعرف يعني، النفاق خلاص، الدجل خلاص، شك شغله مو زينة كلها انباعت. والله يا عمي. والطيبات والخيرات والزينات والكرم، وهذا اللي لحد الان نايمات على قلبي ما حد جاي يرضى يشتريهن. اي والله يا عمي وارجو المعذره منك. حرامات، انا عندك والنفاق. لا والله يا عمي ساحب عليها صاير مو شلون ما كان. والله يا عمي فخلصت، تعال لنا بغير وقت بلكي نلقى. يعني لازم تلقى. اي بلكي تلقى لازم، تعال بغير وقت ان شاء الله. يلا ماشي. اي نعم يا مرحبا.